السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هاد la vidéo غادي نشوفوا كيفاش نصاوبوا table de matières. Alors la plupart ديال les étudiants كيكون عندهم مشكل في هاد la table de matières، خصوصا اللي كيكونوا في la licence كيبغيو يصاوبوا ال PFE ديالهم، وحتى les étudiants ديال الماستر كاينين بعضهم اللي مثلا كيلقاو عاوتاني مشكلة فاش كيبغيو يصاوبوا une table de matières automatique. كاين اللي كيصاوبها غير manuellement، كيبقى يصاوب les titres ويدير قدامهم النقاط وقدامهم هذوك الرقم ديال الصفحه. اذا نحاولوا في هذا la vidéo نشرحوا بطريقة مبسطة و rapidement كيفاش نصاوبوا هاد la table de matières. Alors عندنا هاد les titres هادو، غنحاولوا نعتمدوا غير على هاد les titres باش نصاوبوا la table de matières ديالنا. Alors نمشيو نديرو insertion ديال page vierge، نخلو هاد les titres لتحت، وهنا في هاد la page vierge هنا فين غنصاوبوا la table de matières. وهنايا غادي نجي غندير كل عنوان من هنا غنديرو في page بوحدها باش نشرح لكم مزيان كيفاش غادي نصوبو هاد la table. Donc هنا définition غنديرها في page بوحدها، les outils حتى هما في page بوحدها، la définition ديالهم، les types، les fonctions. Donc voilà هادو هما les titres اللي عندنا. Voilà donc شنو هي اول حاجة غنديروها باش نصاوبو هاد la table؟ خاصنا نقلبو على الترقيم ديال les pages ضروري. Alors غنمشيو نقلبو عليهم فين كيكونوا. Références، création، نقلبو عليهم غير بشوية. Voilà عقلوا عليا، كاينه في insertion كنختارو يا اما نديرو le titre الرقم en haut de page ولا en bas de page على حساب. انا غنختار en bas de page ونختارها في الجنب. نتوما كل واحد وكيفاش كيبغي يدير الرقم فين. المهم نختارو هادي، ها هما ترقموا les pages. اشنو هي تاني حاجة من بعد الترقيم ديال les pages في نظركم؟ ثاني حاجة غادي نقادو هادوك le style ديال le titre، هادوك les titres اللي كتبنا خاص نقادو الشكل ديالهم اولا le style ديالهم. Alors هنايا عندي l'évaluation، هانتوما شوفوا معايا هنايا غنقاد نبدل le style ديالو، انا نرجعو titre 1 بحال مثلا هذيك اولا كبيرة، كنديرو داك العنوان اولا كبيرة، هذاك هو اللي غنسموه titre 1. من بعد عندنا définition تابعه لهذيك اولا كبيرة، شنو كنسموها؟ اولا صغيرة، donc نعطوها titre 2، يعني يكون واحد le titre صغر من le titre الاول، فهمتوا؟ من بعد نهبطو ثاني عندنا هذا les outils، هذا بحال ال titre الاولاني تا هو نعطوه titre 1. نزيد نهبطو نهبطو نهبطو، هادو تابعين le titre الكبير يعني نعطوهم titre 2، définition titre 2. Quoi d'autre؟ نجيو تاني les types تا هما تابعين هذاك le titre الاولاني le titre 1 نعطوهم titre 2. Les fonctions تا هما titre 2. وعندنا هنا les sous-fonctions تابعين les fonctions يعني titre 3. هانتوما فاش غادي تصاوب la table غادي تلاحظوا هاد الفرق ما بين العناوين. دابا من بعد ما سالينا الترقيم، ما سالينا le style ديال le titre، عاد دابا غنجيو غادي نديرو insertion ديال هذيك la table automatiquement. Donc كنجيو لهاد la création، مكايناش disposition، références، هنا فين كاينه références، table de matières، راه هي في الجنب table de matières، وكنختارو. انا كيعجبني نختار هاد الجوج الاولين، نتوما مع الخدمة مع le travail اللي كديروا غادي كل واحد غيختار la table اللي مناسبة. Donc نختارو هاد الاولانية يا titre 1، titre 2، titre 3، على حساب داكشي اللي قادينا. OK، ها كيف ما كتشوفوا ها هما تقادات automatiquement، والارقام ديال les pages اللي درنا تقادو automatiquement. دابا الا جينا قلبنا هذيك définition فين كاينه غنلقاوها كاينه في la page 3. الا جينا قلبنا هذيك les sous-titres، les sous-fonctions فين كاينين غنلقاوهم كاينين في la page 8. فهمتوا؟ عوض ما كل واحد يبقى يكتب le titre ويدير قدامه les points ويمشي يقلب على الرقم ديال الصفحة، يعني كتقاد automatiquement. Donc كيف ما شفتوا le titre 1 تحت منه le titre 2، عاوتاني les outils titre 1 تحت منه définition titre fonction titre 2، تحت منهم les sous-fonctions titre 3. هنايا غير الا بغيت ندير agrandissement، زعما ندير le titre grand، نكبر الخط، كنسيليكسيوني كلشي. وكندير هاك gras، وكيبقى لي هنا اللي بغيت نرقمهم. هذيك اولا كبيرة، ها نتوما شوفوا ندير اولا كبيرة، هذيك définition ندير لها اولا صغيرة. اولا صغيرة، الاخرى درنا لها ثانيا كبيرة، هادوك غنديروا لهم تاهما اولا صغيرة. هذيك علاش دارت جوج؟ حيت تبعت هذيك واحد اللي قبل منها، ولكن غنجي غنموديفيها. شوفوا كيفاش غنموديفيها، غنهبط ل définir la valeur وندير واحد صافي، وراه هادوك اللي تابعينا خداو جوج ثلاثة. بقات لي ديك les sous-fonctions غنعطيها a صغيرة، a صغيرة، voilà صافي. Donc كنتمنى يكون هادشي واضح بالنسبة ليكم. La table de matières راه ساهله، نتمنى نكون وصلت لكم الفكرة. الا كان عندكم شي تساؤل اولا شي commentaire ولا شي ملاحظة خلوهم ليا في les commentaires، وشكرا على التتبع ديالكم.